عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة. انا حكيت برشا مرات كومون ريوسير ان ريجيم، يعني كي باش نعملو ريجيم شنو هما النصايح. عطيت مرة دي كونساي بور بيردر دو بوا، دي كونساي بور غاردي لا لين، لكن اليوم حبيت نعاود نحكي فيه الموضوع على خاطر ديما السؤالات متواصلين نفس الحاجات، كيفاش نضعفو، كيفاش ما نعاودش نسمن، علاش ما نجمتش نشد الريجيم. دونك حبيت نقول كمان في الفيديو نتاع اليوم انه سويفر ان ريجيم نو سامبروفيز با، يعني مش نكون قاعده فجاه نخمم باش نعمل ريجيم ومن بعد نبداو نقص عليه، ولا نعملوا ايامات ايه وايامات لا، ولا نعمل ريجيم قاسي برشا تراسيلي من بعد نعاود نرجع لي كيلو كو جي بيردو. دونك اليوم حبيت نحكي على الخطوات الاساسيه اللي لازمنا نتبعوها باش نوصلوا للاهداف نتاعنا. اول خطوه هي لو سيبلاج دي زوبجيكتيف، يلزم نعرفوا الاهداف اللي نحبوا نخلطوا لها. يعني معناتها اكبر خطا ان واحد يبدا ريجيم وهو ماهوش عارف بالضبط قداش معناتها شنية الثنيه اللي باش يوصل لها. اي سورتو نو با ميتر لا بار تري او. مثلا كان انت عندك 10 كيلو باش تنحيهم، مش لازم تقول لا يلزمني على الاقل 15 ولا 12، ولا كان عندك 5 كيلو مش لازم تنحي 10. اجا نبداو ستيب باي ستيب، يعني بالخطوه حتى لين تخلط وتحسن جسمك، مع العلم انه ما فماش وزن واحد مثالي للناس الكل. كل انسان عنده الوزن المناسب اللي يواتي الحجم نتاعو، الطول نتاعو، العادات الغذائيه نتاعو اللي باش يحسنهم. بيان سور احنا اللي باش نعملوه الكل هذا باش نبدلوا العادات الغلطه اللي خلاتنا وصلنا للوزن هذايا المفرط. دونك معناتها كل واحد عنده جسمه وبدنه، سون ميتابوليزم، عنده افرازات الهرمونات نتاعو، يعني ماناش الكلنا كيف. مثلا مراه طولها 170 مش بالضروره انسان تاع 170 يكون يوزنه 70 كيلو، تنجم تكون توزن 70 72 75. انت والالور جينيرال اي سورتو انه هو الوزن اللي يواتيك وتكون مرتاحه فيه. دونك il n'y a pas un poids idéal, il y a un intervalle dans lequel on se sent bien. Donc اول حاجه ساعه سيبلي لي زوبجيكتيف ونبداو ستيب باي ستيب. مش لازم نعملوا اوبجيكتيف ايرياليست، مثلا نحب نحي 30 كيلو في مده قصيره ما كانش ما نكملش الريجيم، مش معقول. الخطوه اللي نقدموها راهي مربوحه. الخطوه الثانيه انه تكون عندك اون تري بون موتيفاسيون. الموتيفاسيون ساعه اول حاجه باش ترضي نفسك، يعني اذا كان باش نقص في الميزان راهو ليك مش باش تعجب الاخرين. اذا كان انت 4 كيلو يظهروا لك زايدين هكا هاو نبدا نحي كان 4 كيلو، مع العلم انه الماكله الصحيه هي هكا ولا هكا باش توصلك للثنيه صحيحه. يعني اذا كان انت فرحانه ب 4 كيلو اللي نحيتهم والانتوراج نتاعك يقول لك لا يلزمك تسحق اكثر، هذاك امر يخصك انت. دونك تا موتيفاسيون tu la modules en fonction de tes objectifs. الخطوة الثالثة هي اختار الوقت المناسب. سي فري كو احنا عندنا كيلوات زايدة ونحبوا معناتها نتخلصوا منهم، لازمك تختار. يعني الفترة اللي انت باش تبدا فيها ريجيم على خاطر يلزم فيها راحة البال. يلزم اول حاجة تكون مصممة في راسك، عندك ساعة الفضاء معناتها بسيكولوجيكمون تو اي بري، وعندك زاد الكالندري بتاعك اللي يسمح لك باش تقوم بهالتغيرات. هو شنو لو ريجيم؟ هو اتباع نظام غذائي، يعني تغيير العادات الغذائية. لتغييرهم لازم كل شيء يكون مناسب، لازم تكون عندك القضيه، لازم تكون عندك لي زيدي، لازم عندك الطريقه سورتو. دونك ماذا بيك ما تبداش ريجيم وانت ماشي اون فاكونس ولا اون فواياج، والا عندك عرس والا حفله باش تعملها دون كيلكو جور وتخاف تبلبس فيها. دو بريفيرونس تكون مهيئه نفسك معناتها نفسانيا، و اي سورتو زاده سور لو بلان براتيك لازم تكون عندك لا بوسيبيليتي دو رياليزي سو ريجيم. الخطوه الرابعه و اساسيه زاده بالنسبه لي هي انك تحدد الاخطاء نتاعك. il faut identifier vos erreurs. D'ailleurs, je vais faire une vidéo où je vais parler quelles sont les erreurs à ne pas commettre pour réussir un régime. Donc, كيفاش انسان يحب يبدل النمط الحياه نتاعو وهو مش عارف وين المشكله. لازمك تعرف لمواجهه المشكل هذايا، يلزمك تعرف وين الاغلاط نتاعك. اسكو في ماكلتك، اسكو في اوقاتك، اسكو فما حاجات معناتها تغيروا في حياتك، ولا قله الحركه اللي هي السيدونتاريتي. اما سي سور ماهيش مربوطه كان بالسيدونتاريتي، ديما فما اغلاط متكرره في الماكله اللي تخلي الانسان يسمن. دونك معناتها اول حاجه هو على الاقل الانسان يولي يفهم روحه علاش يسمن باش يعاونوا يعني في ليكزيكسيون تاع الطريقه اللي باش نحطوها من بعد بار لا سويت بور ريوسير سو شانجمون دو مود دو في. الخطوه الخامسه هي
انه يلزمك تلوج على الطريقه الصحيه والا النظام لا ميثود ادابتي ا طون كا. معناتها الريجيمات الانظمه الغذائيه فما معناتها العديد منهم يختلفوا. فما لو ريجيم ديسوسيي، فما لو ريجيم هيبوكالوريك، فما لو ريجيم باليو، فما لو ريجيم ميديتيرانيان، فما لو ريجيم بروتيني، فما لا ميثود دو لا كيتو دايت. يعني يلزم ديما وقت اللي باش تبدا حتى مع الاخصائي اللي باش يتبعك نجم انت تعطيه افكار. هو ساعه وحده ينجم يطلع انت انا نوع تنجم تنتمي، اما ما فيها باس كان انت زاده تعرف بروحك تقول انا نميل اكثر للميثود هذه اكثر من الميثود الاخرى، مع العلم انه ما فما حتى طريقه سحريه. دونك لا ميثود ميراكولوز نيكزيست با. يلزم دو بون سونس، يلزم دو لا موتيفاسيون، يلزم de la méthode ويلزم bien sûr l'apprentissage d'une alimentation avec conscience. Donc quel que soit le régime ولا النمط اللي انت تحب تعيش فيه تختاروا، لكن كان تبدا فيه تواصل. راهو برشا ناس يبداو ريجيم ما يمشيش معاه، يبدلوا الاخر يجربوا، يعني ما نقعدوش كل يوم وحنا سور انترنت هنا جربنا الميثود هذه جربنا الميثود الاخر. راهو مش معقول، لانه يلزم زاده تحترم نفسك وتحترم الجسد نتاعك وما تخليهش زاده يتهتك au cours de ces diètes très sévères. Donc اعز حاجه انه تختار لا ميثود ادابتي avec un connaisseur. دونك الخطوه السادسه انه اذا كان دونك اخترت الطريقه ولا المنهج اللي انت باش تتبعه، معناتها المنهج الغذائي اللي انت صممته هو يكون مناسب ليك، ماذا بيك تواصل فيه. راهو با كيستيون دو فير ان ريجيم ان جور سور دو، اون سيمين سور دو، ان جور وي ان جور نو. راهو انا نعرف ناس نشوفهم يحكيوا لي يقولوا لي طول عمري وانا في الريجيم ولقاه معناتها ما نقصش الميزان. سافو دير كوا؟ سافو دير ما اختارش الطريقه الصحيحه، ما اختارش العادات، يعني ما غيرش العادات نتاعو، ما فهمش الطريقه اللي لازم يتبعها، ما عندوش سوفيزامون دو موتيفاسيون، والا عنده فكره سلبيه على الريجيم في باله اللي هو حرمان وعذاب. راهو موش هذا الموضوع. راهو نجم كلنا نخلطوا للنتائج اللي نحبوا عليها بشويه صبر، برشا موتيفاسيون، اي سورتو باختيار الطريقه الصحيحه. نجم تشوفوا يا دي كا دو تيمونياج، يا دي تيمونياج سبيكتاكولير نتاع ناس صبروا وخلطوا وتوا فرحانين بالسيتواسيون تاعهم، وكان تحكي معاهم يقولوا لك سي سي تا ريفير اون لو ريفي ريان كو بور اتاندر لي ريزولتا مانيفيك اللي وصلنا لهم. دونك بربي ما تقيسوش، شوازيسي لا بون ميثود وواصلوا فيها بدقه. يعني لازم تحترموا لو بلان اللي باش نعطيوه لكم. الخطوه السابعه هو تحقيق الاستقرار، يعني لا ستابيليزاسيون. تو الموند كوني سو تيرم لا ستابيليزاسيون. كيفاش نخلطوا الاستابيليزاسيون؟ راه ما تنجم تخلط الاستابيليزاسيون الا اذا كان فما شكون يتابع فيك، والا تكون عندك معرفه عاليه معناتها من علم التغذيه باش تخلط للاستقرار وحدك. دونك معناتها ما تنجمش تاخذ ريجيم على انترنت ولا تتبع ريجيم خذيته من عند اكس ولا اي ومن بعد تحب تعرف الاستابيليزاسيون. دونك لا ستابيليزاسيون ما تنجم تخلط لها الا عن طريق لي سويفي. لي سويفيش معناتها هما حصص انه فما التجربه وفما الخطا. سي فري كو سور لو بلان براتيك معناتها سور لو بلان بعدنا على التيوري هاك عرفناها، يا دي ريجيم ادابتي كل واحد باش ياخذ الثنيه نتاعو، لكن توا فما البراتيك اللي هي الاكزيكوسيون. اكزيكوتي ان ريجيم سي دو نوتي بار دي معناتها بار دي سويفي، يعني كل حلقات انه لازمك تراجع نفسك تشوف وين غلط وين معناتها وإلا كان غلط كيفاش تعاود ما تعاودهاش الغلطه. هذوما الكل لي سويفي en général ils sont assurés donc par les personnes qui vous suivent et هما le secret de la stabilisation. الخطوه الثامنه انه نكونوا مقتنعين انه التغيير هذوما تغيير العادات الغذائيه يقعدوا بشكل دائم، يعني مش باش نعملوهم جوست بوندون لو ريجيم ومن بعد نعملوا اون ستابيليزاسيون. ستابيليزاسيون حكينا عليها دايوغ. لا ستابيليزاسيون سي انترتينير لو ريجيم الا كان تعلمنا الاسس الاساسيه نتاع التغذيه الصحيه والقواعد نتاعها اللي هما يكونوا بشويه بشويه ويصير التدريب عليهم بشويه بشويه حتى اللي نخلطوا نغيروهم ويوليو عادات جدد تغرزوا فينا وما عادش يكونوا لنا حتى مشكل. الخطوة التاسعة هي دو ريكتيفيي او موندر ايكار، يعني بعد ما عملنا الحمية الغذائية المناسبة وبعد ما وصلنا للستابيليزاسيون وخدينا عادات غذائية جديدة،
ما عادش باش نوزنوا رواحنا كل يوم، سي ديفيدون، معناتها باش نوليو نحسوا على رواحنا تو سامبلومون، نقعدوا مره في الاسبوع. علاش؟ اون سي جامي، بالك شي نهار بلبزنا والا صاروا كيما كنت نحكي في اول فيديو، ينجم يكون انسان سافر، ينجم يكون عنده سهريه، ينجم عمل غلطه، ينجم يستدعوه. سو ني با على خاطر ما سمنش نهارتها اللي هو يقول اي ميسيكش هذوما تو نعاود الغلط هذوما ندخلهم هاكا جربتهم ما سمنونيش. دونك ريكتيفي تري فيت، يعني الا كان عملت غلطه ولا عملت انيكا سو ني با غراف طونك انت باش ترجع للثنيه صحيحه. اما الا كان باش معناتها تبعد كومبليتمون على لو شونجمون اللي احنا اتفقنا عليه، تنجم تكون وقتها اون ريبريز دو بوا. دونك سي با لا بين دو فو بيزي تو لي جور، بيزي فو اون فوا بار سيمين. وكي تعملوا اغلاط مره ما يسالش، اما برشا مرات راهو لازم تعاود تصلح. الخطوه العاشره والاخيره هي لو سبور. باش تقولوا لي علاش ما بديتش بالسبور من اول معناتها من اول الحصه، حطيته في المرتبه العاشره مش خاطر ضد السبور، انا نحبه برشا وننصح به برشا، اما حبيت نركز اكثر على الاسس الغذائيه اللي هما سبب في السمنه وفيهم كمان شويه لا سيدونتاريتي. دونك سي بور سا نكمل اون بوتي افيك لو سبور، بربي تحركوا دو لا دانس، دو سو، دو لا كورس، دو لا مارش، بوجي، فيت لو ميناج، مونتي لي اسكالي، يعني سوتي على كورد، اي حاجه تخليك انت تتحرك تكون في فايدتك. لو سبور دونك vous aide tout simplement à garder le poids de forme. دونك كيما شفتوا النصايح هذوما ماهمش صعب برشا، سي معناتها كيما انا في العاده ديما نقول يفو ميغريغ با ا با، وبالعاني اليوم سميتها خطوه بخطوه من الخطوه الاولى للعاشره. انا هما لي با ا رياليزي شي سوا بور كومونسي ا شانجي دو في اي ا شانجي دو بوا. دونك ماهمش صعاب هذوما انا اللي شفتهم اسي بارلون. الا كان انتم عندكم دوطخ ريمارك نيزيتي با ا مي لي ايكرير سوا en dessous de la vidéo في اليوتيوب، في الفيسبوك، sur Instagram. الفايدة توصلوا لي معناتها ce que vous désirez connaître. مع العلم انه toutes les vidéos que je confectionne pour vous راهو je les fais grâce à vos commentaires.